بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وبارك وسلم. سبحان الله العزيز الحكيم، سبحان الله العظيم الكريم، سبحان الله الحمد لله، سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم الكريم. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، سبحان الله الحمد لله، سبحان الله العزيز الحكيم، سبحان الله العظيم الكريم، سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم الكريم، سبحان الغني المعجز، سبحان الفاضل الشكور، سبحان الغني القديم، سبحان ذي الجلال المبين. صلى الله سبحان الله. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأصلح لنا شأننا كله، لا إله إلا أنت. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. سبحان الخالص المخلص، سبحان صادق الوعد، سبحان الحق المبين، سبحان ذي القوة المتين. صلى الله سبحان الله، صلى الله سبحان الله، سبحان القاضي الأكبر، سبحان القاضي الأكبر، سبحان الخالق الباري، سبحان القادر المقتدر، سبحان القادر المقتدر، سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم. صلى الله سبحان الله، صلى الله سبحان الله، صلى الله سبحان الله، سبحان الغني المعجز، سبحان الغني المعجز، سبحان الفاضل الشكور، سبحان الفاضل الشكور، سبحان الغني القديم، سبحان ذي الجلال المبين. صلى الله سبحان الله، صلى الله سبحان الله، صلى الله سبحان الله. سبحان الله العزيز الحكيم، سبحان الله العظيم الكريم، سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم الكريم، سبحان الله العظيم الوهاب، سبحان الله العلي الكبير، سبحان الله الحمد لله، سبحان الله الحمد لله، سبحان الله الحمد لله، سبحان الله العزيز الحكيم، سبحان الله العظيم الكريم، سبحان الله العظيم الوهاب، سبحان الله العلي الكبير،
لا إله إلا الله لا إله إلا الله سبحان الله العزيز الحكيم سبحان الله العظيم الكريم سبحان الله الحمد لله سبحان الله الحمد لله سبحان الله العظيم سبحان الله سبحان الله العظيم الكريم لا إله إلا الله لا إله إلا الله سبحان الله العزيز الحكيم سبحان الله العظيم الكريم سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم الكريم سبحان الله العظيم الكريم سبحان الفاضل الشكور سبحان الغني القديم سبحان ذي الجلال المبين سبحان الله العظيم صلى الله سبحان الله اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين واصلح لنا شأننا كله لا إله إلا أنت قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله سبحان الله العظيم الكريم سبحان الله العظيم الوهاب سبحان الله العلي الكبير لا إله إلا الله لا إله إلا الله سبحان الله العزيز الحكيم سبحان الله العظيم الكريم سبحان الله الحمد لله سبحان الله الحمد لله سبحان الله العظيم سبحان الله سبحان الله العظيم الكريم لا إله إلا الله لا إله إلا الله سبحان الله العظيم الكريم سبحان الله الحمد لله سبحان الله الحمد لله سبحان الله العظيم سبحان الله سبحان الله العظيم الكريم لا إله إلا الله لا إله إلا الله